السيد الرئيس المحترم، السيدات والسادة النواب المحترمين، السيدات الوزراء المحترمين، كما في علمكم، السيد الوزير، وفي علم جميع المغاربة، وقع حادث خطير في دوار قدامرة جماعة زاوية سايس، إقليم الجديدة، بحيث ارتكب واحد المواطن جريمة بشعة في حق 10 الناس من عائلتو وقتلهم كاملين، وملي تعمل البحث بان بأن مريض مرض نفسي. وبالمناسبة كنترحمو على هاذ الناس اللي ماتوا وكانوا ضحية ديال هاذ السيد، وهاذ الجريمة خلاتنا نسولو الحكومة بخصوص هاذ الناس اللي موجودين في كل دوار وفي كل درب وكثروا بزاف، خاصة ملي تغلق مولاي عمر. لذلك نطالبو الحكومة تحصي هاذ الناس وتجمعهم بالتنسيق مع السلطة العمومية وتبني سبيطارات ديال الأمراض العقلية باش ما تعاودش بحال هاذ الجريمة اللي ضرت المغاربة كاملين، ونتمنى الله يحد الباس ويشفي الجميع. شكرا. السيد الوزير، راه انت جيتي عندنا لاجتماع الفريق الحركة الشعبية، وقلت لك هاذ الشي، قلت لك أودي راه غادي يكثر، وراه المدن مدينة تدفع لمدينة و village يدفع village، وهاذ الشي راه سير يكثر، والناس راه ولات يجريو على والديهم من ديارهم. الله يجازيكم بخير، قديتو على هاذ الشي باش تبنيو لهم سبيطارات، وخليو لهم بويا عمر خليو لهم محلول، إلا ما قديتوش هاذ الشي. قديتو ديروا سبيطارات ديروا، ما كاين حتى مشكل. وكذلك هاد الناس اللي دار راه باقيين المرضيين دركا معقدين، ما تقدوش السيد الوزير تصيفطوا لهم طبة ديال النفسيين يشوفوا مع هاد الناس، راه دوار كامل والوليدات وكاملة معقدة. الله يجازيكم صيفطوا واحد القافلة اللي تمشي، وشكرا. شكرا السيد النائب المحترم، هل من تعقيب إضافي؟